اهلا وسهلا ومرحبا بالجميع. غادي نشوفوا مقاطع للجماهير الجزائرية اللي دارت حاله في الكوت ديفوار، هجموا على بلماضي في مكان الاقامة ديالو، داروا برئيس الاتحادية وطالبوه بالاقاله الفورية وبغاو اي حاجة تكالميهم، ولكن للاسف داروا الفوضى وتعاملوا بطريقة وحشية مع الوضع. ما عرفتش، ما كنتش متوقع انها توصل الامور لهذه الدرجة. شعب عصبي بزاف وما كانوش متوقعينها، ولكن ماشي لهذه الدرجة هذه، ماشي لهذه الدرجة هذه. تمشيو عنده للفندق وديروا الحالة لدرجة ان الامن حاول يفرقهم. المهم غادي تشوفوا معنا المقاطع، وما تنساوش لايك واشتراك في القناة. تابعوا معنا الفيديو. وشنو هذا؟ c'est quoi؟ حبينا نفهموا واش صرا، نحصلوا في الفار، نحصلوا في السخانه، نحصلوا في l'humidité، واش صرا؟ c'est pas normal. كل واحد خلى ولادو. انا جاي من كندا انايا حتى لهنا مع الزوجة تاعي، مع الاخر يخيبوني انا هكذايا. c'est pas normal monsieur صديق، c'est pas normal. Alors nous on demande dégage بالماضي. هذا ما راك responsable، ما تبرنا حنايا نشوف بوليس في مسيو صديق. on demande limoger. monsieur صديق، ما تبردنيش بعندك الحق، ما تبردنيش بعندك الحق. اسمعني، معليش اقاله خويا، 4 سنين باش تبدل l'équipe، 4 سنين نخدموا بالشوابين خلاص. يا انت ولا انت تدخل ثاني حتى dimension حنا وصلنا هنايا ولا مرة نقصينا من المونديال تاع 2022، نقصينا من الكام تاع 23، وهذه راهي ما يا صديق ربي يحفظك، ربي يحفظك، ربي يحفظك. رانا oui oui oui، خليت كل شيء ربي يحفظك، نعرفوك راجل زايد. الواحد كان يخدم من جديد، نفس جديد، صاي زايد. والله يا اخي غير متوقع، غير متوقع. احنا ما كناش نقارن، ماشي زعما ما كناش قارعوا نتقصاو، حنا كنا دايرين في روحنا حنا les champions، ما نكذبش على خويا. قعدنا في العقلية تاع 2019، صاي الدعوة تبدلت، les équipes كاع تبدلوا، غير حنا اللي ما تبدلناش، عندنا نفس الوجوه. les matchs amicaux joueurs جدد، les matchs officiels joueurs غير تاع 2019. اخطاء دفاعية بالك النادي التالي في الدوري الجزائري ما يديرهاش، اخطاء دفاعية ماشي في Coupe d'Afrique. رانا نشوفوا les équipes تاع العرب راهم يلعبوا، ما نقعدوش نحصلوا غير في الزهر صاحبي. لا، البولات تلعب في ال terrain، الزهر نجبدوه à part، ضربه جزاء ولا نقعدوا نحصلوا في الفار. ديروا اللي علينا، الفار نديروه من بعد. خاصنا l'équipe تتبدل، خاص ثاني الناخب الوطني يتقبل انتقادات تاعنا، يتقبل انت. كاين صحافة ماشي ملاح، بصح كاين صحافة ملاح، كاين صحافة يهضروا نيشان، كاين شعب يعرف البوله، ماشي كي نهضروا لا احنا 45 مليون مدرب، لا احنا منا اللي ما بغاش يجي ال terrain. يا خويا احنا نبغوك. انا كنت دايرة photo profil صاحبي بالماضي، فيسبوك تاعي قالت تصويرتي داير بالماضي، بصح يتقبل الانتقادات تاعنا، ما فيها والو. هذا فريق وطني والله الصغير فينا كاع هنايا. تشوف ما نكذب، اخطاء نسيتي لك les noms، عيسى مندي والله العالي العظيم ما يلعب Coupe d'Afrique هذه، اسمح لي هذا رايي الخاص، اللي معترض معليش. عيسى ماندي ماهوش تاع Coupe d'Afrique. رانا نتفرجوا الدور الاسباني فيا ريال، بالك راه لعب 45 دقيقة ما يلعبش Coupe d'Afrique. كاين joueurs لعبوا بروح نيشان، كاين joueurs لعبوا بروح باردة، راك فاهمني خويا. يليق l'équipe تتبدل، نعطوا الفرصة للناس. محرز c'est un grand joueur، محبوب الجزائر، محرز ماهوش محبوب الجماهير، محبوب كاع العرب، كنا نقولوا له فخر العرب، فخر العرب في كل شيء، احسن لاعب في الدوري الانجليزي، احسن لاعب في افريقيا. mais كنا نقارعوا منه بزاف. en tant que capitaine عندك le droit de réclamation، عندك le droit تجيري l'équipe، ماهوش غير بالماضي capitaine يجيري l'équipe. capitaine انا نشوف ما تقوليش بعيد parce que محرز ثاني لاعب كبير. شوفوا ميسي في l'Angleterre c'est tout، l'entraîneur غير زيادة واقف العب خويا، الحرارة يزيد la grinta. حنا ما خصناش محرز تاع contrôle، خصنا محرز تاع بيوتا، خصنا محرز تاع coup franc يات، خصنا محرز تاع la grinta يزقي على الجواره. هذه هي، وسمحوا لي خويا. اللهم لا شماتة. ولكن هاد الناس راه وصلوا واحد الدرجة غريبة جدا. الاعلام كاع هادشي اللي واقع، والاعلام ديالهم داير في واحد العنوان في يوتيوب، في القناة الرسمية نتاع قناة الهداف في يوتيوب، شنو كاتب؟ بن شيخ يقصف ويمسح الارض بجمال بلماضي بعد الاقصاء من كاس افريقيا. واش دروك هذا عنوان ديروا في هاد الظرفية، هذا في هاد الظرفية هذه؟ واش هادو عندهم العقل ولا ما عندهمش العقل؟ ما بقى لي حتى شي تعليق بصراحة، no comment، no comment، ما عندي حتى شي تعليق لهاد الظاهرة هذه اللي راه واقعه عند هاد الناس هذا. خصهم شي واحد خصهم شي مرجع، هادو عندهم ما عندهمش مرجع، ما عندهمش مرجع تربوي ولا مرجع اخلاقي ولا مرجع ديال العقل ديال المنطق. غريب هادشي اللي راه يوقع، والله الا غريب. اللهم لا شماتة، اللهم لا شماتة. نشوفكم في الفيديو القادم والى اللقاء.